انا ابوك. ايوه ابوي، ما قلنا حاجة، لكن يا ابوي انا منظري قدام الناس يكون شنو؟ منظرك قدام الناس؟ ماله منظرك قدام الناس يا ولد؟ ماكل احسن اكل، شارب احسن شراب، نايم احسن نوم، ساكن في بيت ما في زول بيحلم بيه، وراكب عربية ثمنها 700 ولا 800 الف، تقول لي ده شنو انت ولا اكثر من كده؟ يا ابوي يا ابوي انا بقيت ما عارف ياكل حلال، شارب حلال، لابس حلال، ما بقيت عارف حاجة يا ابوي يا اخي. والله كويس، والله كويس يا ولد، انت تقول لي انا كلامك ده تقول لي حلال ولا حرام؟ ها؟ ايوه ده كل المثقفين اللي قاعد معاهم، مثقفين روحهم طالعه بيوسوسوا لك، يقول لك من اين لك هذا؟ عارف ديل حاقدين، هم عم يحرشوك لي انا مش؟ كويس كويس. يا ابوي انا داير اسالك سؤال. نعم. انت محتكر ولا لا؟ لا انا ما محتكر، انا تاجر، والتجارة شطارة. لا يا ابوي، تجارة اخلاق. اخلاق؟ هاي. والله والله اخلاق، وين الاخلاق؟ وين الاخلاق؟ وين بيسالني من الاخلاق؟ بسال الاخلاق وين؟ الاخلاق وين؟ في. ما في. في يا ابوي. يا ولد ما في اخلاق. ليه بتقول الكلام ده لابوك؟ ما صح ليه؟ ده ما كلامي انا، ده ما كلامي انا، ده كلام الناس. عن اذنك يا ابوي. شفتي؟ شفتي؟ انا الموضوع ده ما عندي اي علاقة. والله كويس، دي بقى تربيتك كويس. خليك من حديد ده. ها يا عثمان، المخازن عندك كم؟ والله يا اخي يعني يا اخي الحاجات الموجودة فيها يعني ما كثير كده. بس خليك على كده. حديد. نعم. البضاعة اللي عندك دي ما توزع ولا قشه الا لما تيجي الاوردر مني انا اديك ليها. بس انا علي عقودات والتزامات وشروط جزائيه كمان. شروط جزائيه؟ ايوه. يلا لك شروط جزائيه يا اخي، معقولة شروط جزائيه؟ كل يوم يومين انا امسك السوق ده كله كده كده، ما في حاجة اسمها شروط جزائيه ثانية. يا حديد يا حديد خليك معانا، والله والله ما بتندم. في شنو يا اسراء؟ ضربت لي تليفون نزلتيني في شنو؟ كيف في شنو؟ ها نزلتك ساي ما انا اوريك الحاصل شنو. انا الحاصل شنو؟ شنو وريني يعني؟ ما خالد ولدك. خالد؟ ماله خالد؟ لا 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 لا، لا كلام لا بيتحكي لا بيتقال. ماله خالد يا اسراء؟ خالد؟ اي خالد. انا وري خالد عمل شنو؟ وريني. معاكم لكن الناس فاهمين. دقيقة دقيقة دقيقة، في تليفون بالبيت اظن. الو؟ مالك يا ام خالد؟ اقرا يا اخواني، خالد شال العربية رجعها المعرض ولما هدومه كلها وداها الجامع يوزعها. خالد رجع العربية المعرض وشال هدومه وداها الجامع، الواد ده جنة ولا شنو؟ ما تبكي، ببكيك شنو انت؟ دقيقة يا اخوان انا كبوا شاي اشربوا. ان شاء الله خير. اشربوا الشاي. يا وليه اسمعي هنا، انت الولد ده اصلا يا وليه يا وليه انت ولدك ده بيتصرف تصرفات طايشه، يا اخي انا جاي منك انت ولا من ولدك؟ ده التليفون تبكي بره التليفون، ادي بكيك شنو حاسس؟ اي حاجة يمكن كلام خالد ولدي ده صح؟ لا والله كلام ولدك صح؟ يعني انا قرشي حرام؟ يا اخوان دي مصر شنو وقع فيها دي؟ الولد وامه الاثنين علي، يا ابويا ما تبكي ما تبكي عليك الله يا اخي. الو الو مرحبا. ايوه السميحه ابو نوفه في شنو؟ شنو؟ يا اخي ما خالد دقيقة اصبري، المخازن كلها اتحرقت؟ ها؟ ما في ولا مخزن؟